رجعنا لكم بفيديو جديد وتحدي جديد. معي أنا فينا. أنا تالين. واليوم أنا وتالين بدنا نعيش لمدة 24 ساعة أو ليوم كامل باللون الزهري أو الوردي. فبدنا نفطر، بدنا نتغدى، بدنا ناكل سناك، بدنا نعمل ونلبس كمان، بدنا نعمل كل شيء اليوم. يوم رح نقضيه كلياته بلون زهري. أنا هذا التحدي رح أحبه لأنه لون الزهري، اللون الزهري اللون المفضل. okay، فانا وتالين اليوم ما بنعرف صراحة شو بدنا ناكل، ما بنعرف شو في اصلا شيء لونه زهري. okay، فانا وتالين اليوم بدنا نفكر باكل معكم ونروح نشتري كمان وبس. يلا نبدا في اليوم. بس قبل ما نبدا لا تنسوا تضغطوا زر ال like وال share و subscribe وتفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل جديد. يلا نبدا فيديو اليوم. واكيد بما انه اليوم رح نقضي اليوم كامل بلون زهري، ما رح نضل بهذا اللبس، رح نلبس. okay، فانا وتالين جهزنا لبسنا وانا رح افرجيكم شو يعني رح اختار. يلا. okay، انا رح البس هذا البنطلون لونه زهري ومع هاي الكنزة لونها كمان زهري. طيب انا كمان يعني عندي نص اللبس لون زهري ومحتارة كمان بين هذا okay هاد وهاد، نرجع شوي، هاد وهاي التنورة مع هاي الكنزة. أي واحد أحلى؟ مشان ترتاحي أكثر، يعني بحس الرياحة أكثر هذا اللبس، صح؟ okay okay يلا هلا تالين بدها تلبس وأنا كمان بدنا نلبس، فرح نلبس ونرجع لكم. وتتتا. okay، فأنا هاد هو لبسي، ما أعرف إذا مبين عليكم. okay هاد، أنا لحظة، أنا هاد هو لبسي. okay، فأنا وتالين هلا صار كل شيء تمام. okay، بالنسبة للبس لبسنا، وحتى انه المطاطات صار لونهم زهري. زهري كمان. أنا وين؟ أنا غيرت تسريحة شعري ولبست هذا اللبس. so هي أول خطوة خلصناها. هلا أنا وتالين كثير جوعانة، فلازم نروح نفطر. وهلا بدنا نفطر أنا وتالين، ما بنعرف محتارين شو بدنا نفطر، أو في فطور أصلا لونه زهري، فرح يمكن نشوف شو في أكل ونرجع لكم. وهلا جبنا الفطور صراحة بعد تفكير، واخيرا عرفنا شو بدنا نفطر. okay تعالي الفطور. okay، حليب بالفراولة وملح لون زهري. okay، ومع بيض. فاليوم بدنا نفطر بيض لونه زهري، تخيلوا. اكيد انتم رح تستغربوا كيف بيض زهري، وانا رح نعطيكم سر المهنة وكيف خليناه يصير البيض لونه زهري. سلقنا البيض مع الشوندر وعطاه هذا اللون، فما كنت متوقع انه يزبط، بس yes. okay هلا تانيين بدنا. okay انا مو وقت تجيني الهفقة. هفقة فقة فقة. okay يلا هيك. بسم الله. بتعرفي ليش خوفت التانيين؟ مشان تروح الفقهة. راحت؟ صراحة ما بعرف صعب ولا صح او غلط. هلا لا هلا والله انا خفت. ماني مشتهية هلا على بيض. بدي احط اول شي ملح. okay كأنك قتلتي. okay 1. okay انا بدي اجرب الطعم، خايف يكون صار طعم البيض شوندر. لذيذ. يعني ما صار في شيء، يعني هو بس اتلون. شوفوا اللون كيف. لحظة شوفوا ايش كبيت يا كل بنطلوني صار. انا ما كبيت. okay، واذا بتعرفوا انا ما بحب كثير اشرب حليب الفراولة، يعني ما بحبه. okay بس اليوم رح اشرب. انا بحب الشوكولاتة اكثر شوي. هلا انا هي راحت تشرب مي، بس المي لونها ابيض. نحط لها كمان شوندس مشان يصير لونها زهري. وهلا يلي عنا غنى شو عملنا؟ يلي عملنا okay حطينا هذا الشرشف لونه زهري مشان نعيش هيك الاجواء نفس ما بتعرفون نعيش اليوم. okay وهلا انا وتالي مثلا لبين هيك مثلا يمر الوقت فبدنا نرسم ونعمل هيك اشياء، بس كل شيء اكيد بدنا نستخدمه باللون الزهري. وفي هاد انا حاخذ هاد، وفي هذا كمان الدفتر. ثاني واحد رح تاخذي هاد. okay هاتي هاد هون. okay وهون في اقلام والوان. وين لونه هيك في لون زهر، اغلب الاشياء فيها unicorn في لون زهر. والله طلع عنا اشياء لون زهري. okay يلا الون. okay هون في اقلام زهري، هاد في اسود، اسود لا ازرق، كل شيء كل شيء بدك تلونيه بالزهري. okay في هدول اثنين زهر، في ازرق، هذا رصاص، ازرق، وفي هاد كمان رصاص زهري، وفي okay هون كل شيء حطيناه بالزهري، وهاد okay يلا انا هلا خلوني افكر، خلونا نغير شعار اليوتيوب ويصير لونه زهري. ماشي. وين كيف كان؟ اول شيء بدي قلم رصاص. شعار اليوتيوب خلص اول. ما اصلا ما صار. شوفوا وهيك انا بكون خلصت. ما حبيت. بس قاعدين شوفوا هو. wow يلا شوفوا. انا بدي اكتب هون الغنى. 3 2 okay هاي هي كانت رسمتي. انا شوفوا التعليم ما كمل معي فحطيت هون T A. انا شوفوا فرجي فرجي ما حلو هنا كتبت هذا. okay فانتوا قولوا لنا مين احلى، انا ولا تعالين؟ اكيد غنى. اكيد تعالين على قالت تعالي تعالي قلبي مشان هلا شوفوا انا شو بدي اعمل. جيب هاد واحط عليه والعب. wow وصار وقت الغداء. حطينا مفرش زهري كمان طبعا لانه اهم شيء مشان انه هيك يعني يصير كل شيء لون زهري. وهون عنا رز لونه زهري، هذا عملناه بالشوندر مشان تطلع هذا اللون. وكمان هذا رز انتوا حتقولوا لون احمر بس هو على الكاميرا اعطي لون احمر. okay بس هو لونه يعني زهري بس كثير غامق. okay وهون عنا سلطة لون زهري، سلطة الشوندر. وهون في عنا متبل الشوندر هذا هو. okay وهلا رح نبدا وناكل. يلا بسم الله نجرب طعم. بسم الله. 1 2 3. طيب وكمان يعني هاي اول مرة انا وتعليل اول مرة بنجرب اكل زهري، حتى انه غدان اول مرة بيكون كلياته زهري. وبالعاده نحن بنعمل المتبل بالباذنجان، بس هالمرة عملناه بالشوندر والطحينيه واللبن، فعن جد جربوه كثير طيب. انا شو حبيت اكثر بالباذنجان ولا؟ انا ما بحب تبع الباذنجان، انا حبيت هذا اكثر. حتى انا. كيف بننام؟ بننام كيف؟ كيف بننام؟ تاني فرطة من الضحك، ما حكيت شيء، فرطة من الضحك. وهلا اجى وقت السناك. okay انا وتالين مع انه البابا وماما ما كانوا موجودين بالبيت وخطرت على بالنا هاي الفكرة، فانه طلبنا من البقالة حتى تجيب لنا اكلات باللون او حلويات باللون الزهري، بس للاسف ما فهم علينا. انا هو هندي. okay هو هندي على الاغلب يمكن ما فهم. واللي الاكلات اللي جبناها okay تعالوا نشوف. جبنا ice cream بالفراوله لونه زهري، وجبنا مارشميلو، ما بعرف اذا بقولوا مارشميلو، مارشميلو، مارشميلو لونه زهري كمان. وكمان جبنا جيلاتين دود دود جيلاتينا على شكل دود. okay، وهذا في مو كل ما في لون زهري كثير، احنا بس رح ناخذ اللون، بس يلي رح ناخذ يلي لونه زهري بنفسجي. لا okay، في اثنين. okay، وفي هدول مع عليه ال ice cream. تمام. وكمان cover التليفون لونه زهري. فانا وتالين بدنا نتفرج على اشياء مشان هيك يعني يصير التحدي. أمي كلها طيب. okay، ice cream فراولة لونه زهري وانتبهنا انا وتالين انه كان المكيف شغال، فسألكونا اذا كان في صوت. okay يلا هلا رح ناكل ice cream. شو حاط؟ حيتفرج على قناتنا. لا حطي فيديوهات مثلا، تفرجي على فيديوهات لونها زهري، نمر الوردي. ما هيك فجأة خطر لي نمر الوردي. وهلا عم نتفرج على النمر الوردي. okay انا اعملي هيك وانا بتفرج هون. okay وهلا شو بدنا نعمل؟ صراحة كانت تجربة حلوة اليوم الاكل. okay okay وهلا يلي حطيت على بالي فكرة. شو؟ شو رأيك نحط هذا على ال ice cream؟ نجرب؟ okay تعالي نجرب. مو هون تحت. okay هاي زهر، ouch هاي خضرة. okay هاي زهري. okay خلينا نجرب، خدي هاي وجربي. okay عشان رح نجرب. okay عادي بس زهري يعني جاي بس زهري. okay هلا بدي اجربه اثنيناتهم مع بعض. احط الاثنين. يلا. شو الطعم؟ طيب؟ كثير طيب كثير. عن جد يا وهلا بدي احط بس الزهري. okay هاي هذا هاي مو زهري، في زهري. okay انا بدي كمان زهري. okay شوفوا هلا الشكل. انا كمان بدي، مو بس انتي. حطي شوفي ما بدك فيها. okay يلا هلا بدنا نجرب مرة ثانية. ما بعرف انا افتح هاي. جربوها كلكم واعطونا رايكم لانه عن جد كثير طيبة. وانا كثير عندي زهري. واجا دور المارشميلو. طويل. okay انا يعني ما بجرب هذا النوع من المارشميلو كثير، يعني باكل هدول صغار. اكتبوا لنا بال comments اذا كانت مفتوحة. اذا مو مفتوحة روحوا شوفونا على الانستغرام، قولوا على الانستغرام، هذا حسابي، هذا حسابي تحت هون بتلاقوه. okay فقولوا لنا اي لون حابين نجرب، لانه انا وتالين قررنا نعمل سلسلة بعده الوان، لانه عن جد هذا التحدي كثير حبيناه وكان كمان حلو. فقولوا لنا مثلا اذا حابين اي لون حابين نعمل مثلا بالفيديو الجاي. سلايم. انفجرت اكل. كمان جايبين اكل، جايبين اكل. شو هيك؟ شو؟ donuts. Yummy donuts لونه زهري. في عندي كثير دونات لون زهري. شوفوا هذا هو شكله. Okay يلا. أو ماني جوعانة لازم اكل. فجرت انا صحي من الاكل. انا انا هيك بطني صار. Ouch. اسناني نص نص. طيب ما في شيء. عندي اليوم لقينا كثير اكل باللون الزهري. انا ما توقعت الا نلاقي شيئين. شوفي طيب. عملنا حبتي زهرية حتى. Hi. وفي نهاية هذا الفيديو لا تنسون ال like وال share وال subscribe، أهم شيء subscribe. يحذركم منها بقول Bye.